يا رب، ممتنة أنا لك على ما عشته هذا العام، ممتنة للعسر الذي أتى بعده يسر، للابتلاء الذي رفع مقام. ممتنة لك يا إلهي، فوحدك جبرت كسر خاطري، ومنحتني القوة والإرادة لأمضي قدما وأحقق ما نويت. ممتنة للذين غادروا حياتي وللذين اختاروا البقاء. ممتنة على كل شيء. وفي بداية هذا العام الجديد إني أسألك الستر والعوض عن كل سوء رأيته. أسألك اليسر وأن تحقق ما في قلبي، فأنت وحدك يا إلهي تعلم ما فيه.